بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وغلب الأحزاب وحده فلا شيء بعده. بسم الله على نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي بالله الحي القيوم الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. ورفع الله عنا السوء والأذى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا. سبحان الله رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله
إله إلا الله لا شريك له لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وغلب الأحزاب وحده فلا شيء بعده بسم الله على نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي بسم الله خير الأسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى بسم الله الكافي بسم الله الشافي بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حصنت نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي بالله الحي القيوم الذي لا يموت والإنس والجن يموتون ورفع الله عنا السوء والأذى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم لا إله إلا الله والله أكبر لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله لا شريك له لا إله إلا الله له الملك وله الحمد لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله وحده أعز جنده ونصر عبده وغلب الأحزاب وحده فلا شيء بعده بسم الله على نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي بسم الله خير الأسماء
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه أذى. بسم الله الكافي. بسم الله الشافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. حصنت نفسي وأهلي وذريتي ومالي وبيتي بالله الحي القيوم الذي لا يموت والإنس والجن يموتون. ورفع الله عنا السوء والأذى ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين